في توصيل le message، توصيل الرساله. وشنو هي المواضيع اللي تهضر عليها في الاغاني نتاعك انت بالذات؟ باش نعرفوا الاخت امينه ان الراب الكلمة فيه الوزن تاعها ثقيل، ونعرفوا ان الفن سلاح ذو حدين، قادر تبني به كما قادر ثاني تهدم. خاصة الراب نشوفوا ان الشباب كثير يتبعوا الراب بزاف ويسمعوا بالضبط الكلمه، parce que هي on base sur les paroles ماشي sur la musique، parce que الناس كي يسمعوا الكلمة في الراب. انت كي تعود فنان automatiquement عندك معجبين وعندك شباب يحبوا يتبعوك. انت كي تعود تقول لهم par exemple روحوا احرقوا ولا روحوا voilà ديروا تال حاجة ولا التدخين ولا، اكيد شباب راح يتبعوك. حنا نقولوا لا. انا personnellement je parle de moi-même en tant que je suis un rappeur، ولا عمري في موضوع من المواضيع تاعي كنت انحرفت عن رحت يعني الرسالة راك تبعت فيها. Exactement، الرسالة تاعي هي دائما ان on va essayer كيف الشباب ما يروحوش يقتلوا رواحهم هكذا برك، ما يدمنوش. ولا ما يروحش يحرق ولا يقرا هكذا pour avoir un diplôme ولا هكذا، c'est ça. هذه هي. وشكون هو الفنان اللي متاثر به في الراب باش وليت rappeur؟ والله ما مانيش يعني متاثر بفنان معين. معين، مانيش متاثر خلاص بفنان، اني متاثر بهموم الشباب هادو، بهموم الشباب كامل الجزائري. هذا هو الشيء اللي خلاني نغني الراب، انا انني نوصل رساله، je suis le porte-parole تاع les jeunes en Algérie. هذه هي. نبيلة، عندي سؤال قبل ما نروحوا الركن الموالي، سؤال راهي الناس الكل حابة تعرفه، وشنو هو تقييمك أو تقييم المدرسة العليا للصحافة بعد 6 شهور؟